الكلوفي هرب معاه السيد اللي سالوا له دراهم، وعمي قويدر ما راه فاهم والو وبدا يتكلم. هو تبع فين هو؟ عنده ايديه. قول والله. والله عنده ايديه. انا الهرب ما تسلك صاحبي. اسمع براقب يرحم بابك. اصبر اصبر. راقب راقب راقب. لا عنده طوموبيل. لا لا قريب. ايه الهرب ما تسلك خو. اسمع يرحم جدك بالعقل. سلكوه من مداني ما سلكوش. واش سلكوا؟ سلكوا الراجل يسالوا دراهم سلكوا. يا هو علاش قلت لي طوموبيل بيضاء علاش؟ قلت لك علاش قلت لي طوموبيل بيضاء خو؟ اسمع. يا وبراكانو يا خو دقيق اسمح لي يا خو. كيف هبط لي الكارو ولا نهبطه هو؟ هبط لي الكارو خونا. كيفاش هبط لك الكارو يا خو؟ دراهمك نجيبهم لك. لا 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 دوك دوك. وين تعرفوا انت بتجيب له دراهم وين؟ ما تضربوش يا خو. ما نضربوش ما نضربوش. انا بقدر تعطيني انت دراهمي ولا ما تعطيني؟ شوف شكون معانا، شوف شوف. الممثل ديالنا مدني مسلم حال باش تبلى ولقى روحو يصلح ما بين الناس. الله يوم يا ركان بالمليون تتهنى. خلاص يا عمي قويدر عنده دراهم 2 ملايين ونص، عندي عامين وانا نستنى فيه. عامين؟ عامين. يا حبيبي هذا ال numéro ديالي. واش الماركي العسل فيه؟ هاتوا لي سعيد تيجيري. سعيد تيجي سعيد سعيد تيجي. انا ال numéro تاعك عندي ولا ما نجيبهملكش عليك نجيبهم لك. هاي صح حبيبي. في وجه عمي قويدر. ربي يحفظك بارك الله فيك ولادي. يا سيد حاب يديها بيا ومن بعد انا كي كلختها له حاب يكيبي كلختها له كلخت له عمرك هاو يجري موراك. بزاف بزاف شريك. والله غير عيتوني اليوم انا اليوم. ما قصتهاش والله ما قصتها. و déjà نقول لك حاجة اخو والله ما راك عاجبني.